Voilà, je vais vous montrer comment on fait la pâte à lasagne. السلام عليكم. غادي نوريكم كيفاش كنديروا الورقه ديال لا لازان مقارونيه ايطاليه. بون غندير نص معلقه كبيره ديال الملحه، 3 البيضات، فوالا 3 البيضات، 3 œufs. J'ai mis un demi-cuillère à soupe de sel et un peu moins d'un demi-verre de l'huile d'olive. Voilà. Et la farine, selon على حسب الفرينة وعلى حسب العجينة تجي شوية قاصحة. ما عبرتهاش. واحد الزلافه ديال الفرينه، ان بول مع 3 البيضات، الملح، الزيت، ونديرها في لاباري تبقى تعجن. الا شفت العجينه باقا جاريه نزيد شويه ديال الفرينه. فوالا كتجي شويه العجينه قاصحه هكذا، بحال هكذا، باش غادي من بعد غادي نلموها ونديروها كويورات، ونفرشوا لها الدقيق. غادي نديروها دابا كويورات، غادي نقطعها. درتها بكويرات ورشيتهم بالفرينه بالدقيق. J'ai mis 4 boules de farine de pâte et je les ai farinés un petit peu pour que ça ne colle pas dans l'appareil. Là maintenant je vais procéder à étaler ma pâte. Il faut la travailler au moins 2-3 fois pour qu'elle soit lisse. Et fariner de temps en temps parce qu'on ne sait jamais si ça colle dans l'appareil. Vous continuez comme ça jusqu'à que la pâte soit bien lisse. Et j'affine. كنرقق العجينه، نرقق. تخدمها غير بالبيض وشويه الزيت والملحه. دابا هذه غنقطعها على جوج، الا كانت طويله غنقطعها على جوج. نعاودها في النوامر من نيميرو 1 حتى النيميرو حتى الاخر ديال النمره 8. عندي هادي كتفورى مزيان. حتى هادي غادي نقطعها على جوج ولا على 3، حيت هادي هكذا. هاد الورقه تقدروا ديروا بها ميم لي سباغيتي وديروا بها كلشي اللي بغيتو. ورقه فرشت ليها اليسار وخليتها تنشف شويه، حيت مازال غادي نسلقها ونخليها تقطر باش نستفها في البلا ديال لازان. لكم الصلصه ديال لا بولونياز، لا صوص بولونياز. جو مي ان فير دويل، كاس ديال زيت العود ما كاملش. غادي ندير في البصله 2 بصلات مقطعات مفرومات، فلفله حلوه مع الثومه، مع 3 دروس الثومه هما الاولين، ووجدت مطيشه د الحك 2 معالق كبار، 2 خيزوات محكوكين، 2 كاروت رابي، 2 grosses tomates, 2 grosses cuillères de tomates concentrées, une boîte de tomates pelées, مطيشه محكوكه، 2 بيضات محكوكين،
انا درت كيلو ديال الكفته، حيت حنايا كتار، ودرت 450 غرام ديال الفرomage إدام، ولا ديروا فرomage الحمار، ولا والفرomage غابي ليمونتال. فين درتيه ليا هذاك باش نزوق من الفوق؟ الفرomage ايمونتال، باش من بعد ملي ندير نصاوب البلا غادي ندير عليه من الفوق لو فرomage غابي. هذا من بعد غادي ملي نبدا نيطالي لاباط وندير لاصوص، نبدا ندردر عليه لو فرomage هذا إدام الحمر كما عندنا في المغرب. دابا انا درت الفلفله والبصله ومطيشه، دابا غنخليهم يتقلاو واحد شويه باش ندير لا فيوند هاشي، اللحم مفروم، وندير خيزو محكوك ومطيشه. مطيشه هذه حتى ملي نمرق عاد نديرها. يلا دار كبيره ديال الملحه صاي، غندير الجانجومبر وندير شويه ديال الكركما، ندير الخرقوم والسكينجبير، لو جانجومبر اي لو كركما ميلونجي. et je commence à remuer un petit peu، نحرك شويه. فوالا نخليهم يتقلاو شويه مزيان مزيان. غادي ندير لي كاروط غابي، الخيزو المحكوك، ونخليهم يتقلاو مزيان مع بعضهم. ديال الماء ملي غيبدا يغلي، من قبل ما يغلي غندير فيه مليحه هكذا باش تجي لاباط شويه مالحه، ونخليه حتى يغلي مزيان، باش غادي نجيب لاباط نبدا نسلقها فيها ونحيدها ونديرها في الماء بارد ونخليها تقطر. رق باش ندير اللحم المفروم لا فيوند هاشي ونخليها طيب، ونحركها مره باش ما تجيش اللحم مكوره. نبدا نحركها باش تفرتت مزيان، تحل مزيان. كنحركها مزيان باش تحل، باش ما تبقاش مكوره هكذا، ونخليها طيب. باش كيطيب مزيان ندير لها الطماطم الكونسونطري المركزه، طماط كونسونطري، باش تجي صوص بولونياز مزيانه وبنينه. وكاين اللي كيبغي يدير الزعفه، الزعتر، عصا سيدنا موسى، وكلها وكيفاش كيبغي لاصوص. دابا انا غادي نخليها طيب مزيان صافي. اللحم كله تحل في لاصوص. غادي من بعد غادي نوريكم لاصوص، غير غتبدا تغلي مزيان. غندير طوماط كونسونطري، غندير اسمو الطماطم المركزه باش تجي صوص خضره. جبت الماء بارد وكنخليه شويه كيبقى مطلوق، باش كي غادي نجي نسلق اسمو لاباط على لازان، نسلق المكرونات على لازان، نديرها هنا ملي كتبرد باش ما تلصقش، حيت الا بقات سخونه كتلصق هكذا. ها وغير بجوج باش كيتسلق دغيا 2-3 سكوند. ما تخليوهاش طيب، تخليوهاش طيب هكذا. دابا دغيا غادي نحيدها، خصهاش تسلق تبقى تغلي ولا البلا حدا الغاز باش ما يبقاش يقطر الماء هكذا، باش نديها ديريكت الماء بارد بحال هكذا. ها هي كي كتجي
وكنديرها نعلقها في جناب الكسكاس باش تكثر من الماء. غادي نديرها فوق واحد الطرشو تنشف شويه من الماء هكذا حتى اللي غنبدا نصوب البلا. غادي نوريكم. ها هي باش تنشف من الماء شويه. لاباط فيها الخدمه، لاصوص ماشي بحال غنوريكم غير هاد المره ونتلاقاو من بعد. هكذا هي شويه فيها الخدمه، فيها شويه تاع، ولكن تاع لاباط تاع الدار كتجي حسن من المشريه. هكذا تنشف. البرمه ديالي كتغلى بلا فيوند هاشي. غادي نزيد لها لي دو غروس طوماط كونسونطري، 2 معالق كبار ديال مطيشه د الحك، وغادي نخليها تختار شويه. Bon, j'ai mis 2 grosses cuillères à soupe de tomates concentrées et je vais laisser réduire un peu. ها هي دابا وجدات، ها هي اختارت شويه. غادي نلوح فيها البيض المفروم، وغادي دابا نبدا نطبق في البلا تاعي. الصوص لتحت باش الورقه ما تلصقش، وغادي نبدا نفرش هكذا ونسرح. هكذا غادي ندير لاصوص فوق العجينه ديال لازان، وغادي ندردر عليها الفخوماج ايدام ولا هكذا طبقه بطبقه. فوالا شويه شويه غادي هكذا نبقاو غاديين حتى نكملو البلا هكذا. سدو شويه نتوما دوك التقابي وداك اسمو، تقدروا ميم ديروا 2 ورقات ما بين الوحده والوحده، هادشي الا ما بغيتوش يبقاو دوك الحفيرات. دابا شعلت الفرن 220. j'ai allumé mon four sur 200 thermostat 220. دابا كملت البلا تاعي، ندير لي غريير غابي من الفوق وغادي ندخلو للفرن صافي. وغنوريكم في الاخر ملي طيب. هي مزيان الا تاكلوها الغد الاخر، c'est encore meilleur de la manger les pâtes à lasagne le lendemain. دقيقة في 220 وواحد ربع ساعة 20 مينوت نديروها في 200 au début à 240 à 220 et dans 20 minutes à 200 et laisser 10 minutes à 15. لازان هذا هو البلا تاع لي لازان que tout le monde en raffole. On adore tout ça. Voilà, mon plat est prêt. Il suffit de prendre. Dès que ça refroidit un petit peu, je vais vous montrer une petite part pour voir comment c'est. Là, vous me dites.
Regardez. C'est vrai qu'il n'y en a pas 1, 2, 3, 4, 5, 9. On est 9. Allez, bon appétit!